عمري 20 سنة. لك ضليت لحالي لا دنيا ولا دين. True. لازم استشور شعري، هذا مو منظر خالص، مو منظر. ان شاء الله امي ما تكون بال live. امي انا اسف وحياتك، خلص بكره بكره بستشور شعري. شو بيقول لك بقربان؟ عن جرح روحي يا روحي ما حكيت لك، انعمت عيني يا عيني شو بكيت لك. اي والله متحمس لقربان اكتر منكم، يعني متى ما نزلت قربان خلاص حارتاح. صار لي فترة كتير عم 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 بشتغل عليها. يعني كيفك في الكومنتات؟ حنتصور حنتصور، لا مش وقت نتصور خالص، يعني مو الموديل المناسب نتصور. عدينا المرة ان شاء الله ال live الثاني بكون بكتب لكم برا انه مستشفر شعري، انه تعالوا صوروني عادي رواق. حلو سايبر سوريا، عملوا شي حلو كتير الشباب، بس انا بعيد من هون يعني بصراحة. بعدني لعيب، بعدني رابر، وبعدني كل شي، بس ما بحس الناس بدها يعني هون بقى. بل منتوش عليك عبت من زيك. Okay okay، hi تيمو. انت مع انه الحب ما بينتسى الا بحب؟ لا مش مع انه هي اسمها تمشاية حال. هي تمشي حالك بليرتين، بتقعد مع الانتاي الجديدة شهر شهرين ثلاثة، بتحس حالك انه انت عم تنسى الاولى. فعلا بجوز تنسى الاولى، بس الثانية راحت ضحية. تروحت الثانية هيك بي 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 لانك انت اناني، بدك تنسى الاولى. فانت شو بتطلع اخر شيء؟ بتطلع بني ادم كتير حقير. انه غلط هذا الحكي. انا برايي لما البني ادم بيعاني من هذا الحكي وهي التركيبه وهي الترتيبه، يقعد بزاويه، يختار زاويه مثلا، يقعد ببيت لحاله هيك مثل هون او باوضه، وما يقارش حدا، ويراجع افكاره ويراجع مشاعره ويرتبها مره تانية من اول وجديد، يعبر بالطريقه اللي بتناسبه، عن طريق رفقه وعن طريق موسيقى وعن طريق رسم او عن طريق شغل. في ناس بتشتغل بتعبر عن طاقاتها، فانت اختار الطريقه اللي بتناسبك لتعبر عن الاذى اللي جواك وخلص، يعني اكتفي هيك. هاي ناس.